السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناة إلكتروميناجي، والذي سوف نقوم فيه بشرح طريقة ضبط درجة العسر الماء في غسالة الصحون سامسونج. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بالضغط على زر لايك. لنتابع الشرح. أولا نقوم بقياس درجة عسر الماء الموجودة في المنزل باستخدام شريط مرافق مع غسالة الصحون. إن لم تجده فهو متوفر في الأسواق. نفتح شريط الاختبار ونأخذ كأس من الماء من المنزل، نضع الشريط فيه وننتظر النتيجة لمدة 5 ثواني. عند ظهور النتيجة نقارنها بجدول مرافق لشريط الاختبار. نلاحظ أن المربعات الموجودة في الشريط حمراء اللون، يعني أن درجة العسر الماء مرتفعة جدا، فلهذا يجب ضبط غسالة الصحون على درجة مرتفعة جدا. لنرى كيف ذلك في غسالة الصحون. مرحبا مرة أخرى. أولا نقوم بتشغيل الغسالة، ثم نضغط مطولا على زر برنامج وزر تأخير التشغيل في نفس الوقت لمدة 5 ثواني، ونقوم بضبط الغسالة على درجة العسر لدينا في المنزل. مثلا أنا سأقوم بضبطها على 7. أنت قم بضبطها على درجة العسر لديك في المنزل، ثم نحفظ الخيار بالضغط على زر برنامج. بهذا نكون قد ضبطنا الغسالة على درجة العسر لدينا في المنزل. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمونا بالضغط على زر لايك. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.